في اشياء غريبة عجيبة بتخطر على راسي من حيث لا يدري احد، يعني بتخطر هيك من دون اي مقدمة او اي مؤخرة، بتنزل وبصير انا حابب استشير حدا عنها. طلعت بوجهي ومبينة انها عاملة بالقليل شي عمليتين تجميل من اللي بيعجبوكن يعني. العمى بقلبها شو انها طالعة حلوة، حلوة لدرجة انه ما عرفتها، ولك ما انا كاين بعرفها من قبل. ايه ولا بتقول انه هيدي هي، يعني صايرة ما بتشبه حالها ابدا، وهذا شي منيح افضل للبشرية يعني. لكن السؤال اللي نخلي راسي واللي ناطر مين انه يجاوبني عليه، بكرة لما تتجوز، لانه هلأ صار فيها تتجوز، صار في كتير بيستمنوا عليها بهيك شكل. ايه فبكرة لما تتجوز وتجيب ولاد، ولادها رح يطلعوا بشعين ولا حلوين؟ ولادها رح يطلعوا بيشبهوها قبل العملية ولا بعد العملية؟ احتراماتنا.